بصراحة نشجع الفريق المصري، لأن من الفرق القوية عالميا وقاريا. يعني الفريق المصري برغم أنه يمر بمراحل يعني سيئة ومرات يعني، ولكن يرجع في الأخير، يرجع وهو الفريق اللي سلو، أو الفريق الثاني هو فريق السنغال. ولكن نحب الفريق المصري يثأر للفريق السنغالي ويكون هو بطل إفريقيا لأنه يسهل لها. حسب المدربين الاكفاء السنغال، اللي حاجه النظام والتكتيك تاع الناس السنغال. يعني كره جميله ما شاء الله، لانها بنت القاعده من تحت وتطلع. السنغال ان شاء الله. كيف نفهم عليك؟ بك السنغال راهي ميور ايكيب دركا، ومن المستحق تكون عندها، وان شاء الله تقعد عندها لاكو ان شاء الله. مادام العرب كانت تجيب لي ربي كاع مكونطرنا والله كاع مكونطرنا العرب، كاع راهم حابين الجزائر تخرج راهي خرجت. موريتانيا شجعوا كلش ابار، ربحونا واش نقول لك ان شاء الله يدوها. نقول لك يعني كنا متحمسين، كنا نتبعوا الكوب دافريك. درك ما يعني نشوفوا ساعات هكذا. البارح شفت الكاميرون مع نيجيريا هكذاك، يعني ما فيها لا حماس لا والو، لان احنا مش معنيين بالامر. انا نقول لك بصراحه، انا كان عندي فريق كنت نشجع فيه هو السنغال، ولكن اليوم عندي السنغال وموريتانيا، هذو هما، وان شاء الله تديها السنغال، لانه احسن فريق في افريقيا اليوم نشوفه. يلعب كره نظيفه، عنده لاعبين شبان، يعني يلعبوا كره جميله. مصر اختي، انا من الاخر نقول لك ديريكت، يعني فريمون هما كانوا يشجعونا يا اخي، انا لازم نردوا الخير بالخير، والله غير مصر. انا راني مع مصر يعني كجزائري، ونقول لك سي با كونتر البلدان واحد اخرين، لكن مصر هما اللي راهم قراب لينا، يعني كيما يقولوا مام هما والله غير كانوا يساندونا، حتى يعني فريمون لي زاربيت اللي جابوهم منا يعني على كل حال، ولا غير ساندونا بطريقه مليحه على كل حال. وان شاء الله نتمناو لهم كيما يقولوا يديروا ان راكور